انت يا ايوه باشا الكارت بتاع ال وقع على الارض. اه شكرا يا باشا. خلصي بقى. هخلص يعني حوض ساعة. اه شعري بيكوني قوي. اغسليه، ده انت بقالك اسبوع ما حطيتيش عليه المية. خلاص يوم الخميس وانا رايحة اقابل الواد وائل هغسله بالشامبو. انت رجعتي للواد وائل تاني؟ الواد ده بيضحك عليكي. يضحك على مين؟ ده غلبان. ده انا خايفة لو عرف موضوع الواد هاني يجراله حاجة. انت رجعتي لهاني تاني؟ سيبك انت يا بت، ان جيتي للحق انا لا يملعيني لا وائل ولا هاني. ساعة زمن بس مع الواد سعيد بالعمر كله. يا خوفي محمود جوزك يعرف، هتبقى ليلتك سودة. يا اختي افتكرنا حاجة عادلة جاتك خيبة. بت ايه؟ بت ورشيلي في ظهري. ايه فين؟ هنا نهو؟ لا لا تحت شوية نهو؟ ايوه ايوه بالراحة. فين؟ يخرب بيت ضوافرك الحق على اللي مهروش لك يعني. خد ده نفسي افهم بس طلعة دلوقتي ليه وسايبة الزفة؟ يا حبيبتي طلعة اطمن على البوفيه. إلهي وانت جاهي يا رب، ما يوعدوه ولا يدفعوه. هما مين؟ قرايب المخفية العروسة. يا شيخ حرام عليكي. اتفضلي اتفضلي شوفي الشبكة اللي هو جايبها لها. أقول له يا هشام يا حبيبي دي غالية. يقول لي حلوة يا ماما. كل ده عشان إيه؟ عشان حتة بنت لا طلعت ولا نزلت. دياني ودين أبوك. ما تجيبيش سيرة الدين. عارفة دودي بنت صافي؟ فرحها ما بوظوش إلا الديانة. يا اختي كان بايظ من اصله. بتعملي ايه؟ مكياج زي الزفت. البنت اللي عملت لي المكياج ركنتني اخر واحده، كاني مش دافعه لها فلوس، كانها واخداني كده فوق البيعه. طب اهدي اهدي، مفيش حاجه في الدنيا خالص السهل اللي انت بتعمليه ده. بقول لك ايه؟ انا لو طلعت فوق وصممت بقى وحطيت العقده في المنشار هطربق الفرح على نفوخهم كلهم، فاهمه؟ يا شيخه حرام عليكي، ده فرح ابنك. ابني ابني استخسر 10 فساتين في بنات العيلة عشان يحضروا الفرح. تعرفي انا كنت بدبق من ورا ابوه القرش على القرش عشان اديهوله عشان يفسح المخفية دي. تعرفي كان بيجيب لها فساتين عشان تخرج معاها. قطعت الفساتين والبدل والبنطلونات. عارفة بنت اختي فرحها باظ عشان خاطر فستان الفرح. اهدي بقى وامسحي دموعك لحد ياخد باله. امسكي امسكي الزفتة دي، مش طايقاها ولا طايقة اشيلها. اغصى عليك اغصى عليك يا هشومتي. عليك يا حبيبي. معقولة مامتك حبيبتك احضر فرحك ودمعتي على خدي وقلبي غضبان عليك؟ اغزى عليك اغزى عليك. ما تهدي بقى، انا بقيت اشام بصراحة. مش قادرة مش قادرة خالص، انا مش قادرة. عقبال عندكم. بقولك يا انا اخر مره اشوفك في الفندق ده، فاهم يا عم؟ بقولك العريس قريبي. قريبك؟ اه ابن اختي وكان معايا في الفصل. ده رابع فرح تحضره وامسكك فيه، وكل معكوشك تقولي العريس قريبي، ابن خالتي، ابن عمتي، كان معايا في الفصل.
انا مش كرودي انا فاهم. هو اللي فاهم فاهم يا عم، انت تشرح لي درس جغرافيا. انا اللي مش فاهم مضايقك في ايه؟ ده فرح ليله حلوه وهقه وتكه ودربكه، عديها والعاب يا العاب. هوبا وتكه وتكه والعاب يا العاب، طب دي لغه تحضر بيها فرح في فندق خمس نجوم؟ انت بكتير تروح تحضر فرح في المذبح في عزبه ام شفيقه. ولا انا لو شفتك هنا تاني هبلغ عنك شرطه السياحه، فاهم؟ ليه يا عم؟ هو انا سارق واحده من اللي بيزغرطوا في الفرح وطلع بيها؟ انا معزوم ومن حقي. بقول لك يالا ما تدخلش الفندق ده تاني، يعني ما تدخلش الفندق ده تاني، فاهم؟ طب روق بس، روق وخليك ابن بلد. يا عم انا مش ابن بلد، انا راجل رخم. طب ولا ولا سيجاره ماشيه بينا. استغفر الله العظيم، اصل انت مش اول واحد، انا مخرج قبل منك خمس تنفار. ياه، في ناس تانية كده بتدخل من غير ما تكون تعرف اهل الفرح؟ ايوه يا سيدي، اللي جاي ياكل، واللي جاي يعلق واحدة، واللي جاي عدم المؤاخذة يبص على الرقاصة، فاكرين ما فيهاش امن. لا عندك حق طبعا، ما انت لو سبتها تبقى هيصة. ربنا قويك اخويا، ما هو من غيرك انت ازاي الناس تعيش في امان واستقرار والحاجات دي. السلام عليكم. عليكم السلام. الواد بتاع بيسا اهو. طب اميه بقى وسيبهولي. ما سمعتش؟ ايه؟ الواد زيطة الطبال هيتجوز البنت بيسا. يا راجل، امال ده واخد لها شقه مفروشه بألف جنيه في الشهر. وفيها ايه يعني؟ دي بتجيب اكتر من كده في الليله. مين؟ بيسا؟ امال يعني الشقه؟ ده واد لئيم عرف يدق عليها ووقعها واتجوزها. بس البنت جامده من اساسها، ده متجوزها يجي خمس جوازات. خمسه؟ بقول لك ايه يا ريس، لازم حد يحميها، دي بتنزل افراح شوارع. ده انت اللي عايز حد يحميه. دي بت زي القمر، دي بتشعل للافراح، كل الرجاله بتموت فيها. ومين اللي هيحيي الليله هنا؟ بيسا؟ يا ريت بيسا، بعد نص ساعه من دلوقتي هتكون بترقص في فندق النجوم اللي اخر الشارع اللي جنبينا. برافو عليك يا سيكا، بس انت بعته بعته. اصل ده مفيش فرح فيه بيسا الا ما بيحضروا. والليله دي ايه نظامها بقى؟ لا الليله دي كلشن كان تشطيب في السريع، اصل رايح اسكندريه انا وبيسا. هو انت اللي رايح اسكندريه بس لوحدك؟ لا انا رايح معاهم، انا والانونجي والرقاصه، قاعده على الضيق كده في السبيسيال يعني. سبيسيال. ما انا كنت طالع السبوبه دي، بس انا رفضت. رفضت ليه؟ اصل عندي تسجيل في الاذاعه. ما هي قالت لنا الاذاعه؟ لا الاشاعه. يا ابو علي يا ولا، خد ايدي. اتفضل يا ماسو. عيب كده اللي انت بتعمله؟ لازم اقول لك معانا يا بقول لك عيب كده بقى قدام العيال يا ريس. عيب اقول لك، انا الكبير بتاع العيال دي. يا اخرس خالص، اخرس خالص برضه. عيب كده تقول لي اخرس خالص؟ حرامي. فين حته انت؟ انا الحرامي يا حرامي؟ انا بتسرقني السبيب بتاع امبارح؟ نعم. عددوا لك على الترابيزه؟ عددوا لي ناقص 100 جنيه. 100 جنيه؟ ايوه يا حرامي. انا عدته لك بقول. عدته هم اللي فتنوا عليك، ما تردش عليا. انا رديت يا حرامي. اسمعوا يا اولاد، احنا متاخرين والنمر كلها وصلت، عايز فكيت زي القطر، فاهمين؟ ماشي. عايز وانت يا بحر. نعم. عايزك بقى تسوق الزفه، بس اوعى تغرقنا. انا يا اخويا ايه ده؟ عايز اضربك ولا ليش؟ ليشي ليشي خلصني. كل حاجه اتعصب عليها يا ريس. انا مالي انا؟ الواد سيد سبايك بتاع البروجي ما جاش. عارف انه ما كانش جاي، قال ايه؟ عايز 20 جنيه في اليوم. ليه؟ ليه يا اخويا؟ هو
عزف الملك فاروق. وعيدك نزل بقرف يا عم. لا تتقف بلد بقى. شوف بقى لما اعرف بلد واعرف منك تبقى انت ايه. بس ايه والله والله سيد ده ما حينزل في اي فرح ويبقى يقابلني. انا عايزك تهدى. بتزعل بتقصر واحنا عايزينك يا ريس. انا هخلص لك عمليه البروج دي. العيال دي هتخبيني وانا من ورا. انت من ورا يا بنت الدش يا بنت الدش. وهخلص لك العمليه. الراجل اصله غلبان وبعدين مراته حامل اليومين دول. وانا مالي لما هم مش قد الخلفه بيخلفوا ليه؟ اهي تجاوب العريس. يلا هنزفنا الخلف. لا هنزف ولا هنتنايل. تفضل يا جماعه محدش يطلع معايا. تفضل يا استاذ. تفضل يا استاذ. والله زي اللي قلبي حاسس. شوف لابس لك ايه. طب ما انا لابس اسود في اسود انا كمان. يلا بقى يا سيدي. انا يتقال لي يلا يا سيدي. يلا ضحني يا نبيل. ما هو انت اخواتك مش احسن من اخواتي يا ستي. انت اخواتك بشوات وانا اخواتي مش لاقيين ياكلوا. ارتحتي؟ انا مش فاهمه فيها ايه يعني لما اخواتي يمسكوا الشمع ويقفوا قدامي في الزفه. يا سلام. وانا اخواتي بقى يمشوا هبل كده في الزفه من غير شمع ليه؟ طبعا ما هي الست مامتك اللي قالت كده ولازم رايها يمشي على الكل. يعني انت امك اللي عسل وتتحط على الجرح يطيب. يا سلام يا استاذ. ده انت مامتك ما سابتش حاجه ما اتدخلتش فيها. انت كان ناقص تتجوزني بدالك. ده حتى فستاني اتريقت عليه. بصراحه بقى عندها حق. دي طلحه دي ولا استاره حمام؟ ايه مش فاهمك انت يا جاهل. لا انت بنتي صعبه قوي. يعني انت عاجبك كده نطلع الفرح من غير زفه؟ زفه بلا زفت. جيب لي شويه ناس بيئه تزفني. عايزاني اجيب لك مين يزفك؟ اوركسترا القاهره السيمفوني. طب اهدي بقى وقضي ليلتك. قضي ليلتك كلام بيئه تاني؟ بيئه انت لسه شفت بيئه اهو. ادي البيئه. ادي البيئه اهي. ان ما فضحت كوست اهلك ما بقاش اهل. ادي البيئه اهو اهو. وش يا وش بقى. خلاص رقصتي؟ لا لسه. طب كويس.